على كل حال هذه البلدة الطيبة مضيافة وكريمة، ودخلنا بالفرح والسرور عليكم، وإن شاء الله جبنا لكم بلاد الأمير عبد القادر. هذه البلاد هذه يعني بلاد يعني ماشي كيما البلدان كاع، يعني هذه البلاد تتميز برمز، وذاك الرمز كل الجزائريين ينطووا تحته، لأن أول إمارة وأول يعني مؤسس دولة جزائرية حديثة يعني هو الأمير عبد القادر، ونحن أبنائه، نحن الأبناء تاعه، وجيناكم إن شاء الله ضياف، وجينا نحبوكم وتحبونا، ما جيناش على أساس باه يكون العنف ولا، لأن ماذا بينا كل الجزائر يسود فيها الأخوة ويسود فيها إن شاء الله يعني المحبة، وإحنا كاع الجزائر يعني كرمة. يلا واحد اثنين ثلاثة. سلاح مسكرة خوا خوا، سلاح مسكرة خوا خوا، سلاح مسكرة خوا خوا، سلاح مسكرة. السلام. جيناكم بخير ان شاء الله. ان شاء الله ان شاء الله. خوا خوا، trois points ندوها. ان شاء الله. اروح شوف حبيبنا. trois points لينا. خلي باش تشوفها مليح.